السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يوم جديد وفيديو جديد. النهاردة موضوعنا حلو جدا ومهم جدا. هنتكلم النهاردة عن النظافة. النظافة مهمة جدا في حياتنا، في صحتنا، في يومنا، في عاداتنا، في حياتنا كلها. موضوع النهاردة بكلمكم عن النظافة بالنسبة لايه السلبيات اللي في النظافة. مش كل واحد بيهتم بنظافته، مش كل واحد عارف يعني ايه ان النظافه ديت بتضر بصحه البني ادم. مش كل واحد عنده المعلومات دي. في ناس بتتعامل مع النظافه ان هي مش موجوده اصلا. تخيلوا، مش موجوده اصلا. في ناس متعرفش يعني ايه نظافه. في ناس بتتعامل مع النظافه آه، مشي حالك بقى. يعني مثلا ايه، ممكن ما تغسلش ايديها كتير، ممكن مره واحده في اليوم، ممكن ما تغسلش وشها اصلا. فالموضوع دوت بتاعي انا، يعني انا ايه، بحب النظافه والنظام جدا جدا جدا. وكل اللي يعرفوني وكل اللي حواليا يعرفوا اني انا بحب النظافه والنظام جدا جدا جدا. حاولت ازرع في اولادي وهم صغيرين النظافه والنظام. الحمد لله هما يعني قدروا يسمعوا كلامي. في اوقات بينشزوا عني بس بيرجعوا لي تاني. في اوقات بيعملوا حاجات مش كويسه من ناحيه النظافه، شويه هرجله، شويه مثلا كسل عن النظافة، بس برضو انا برشدهم بيرجعوا لي تاني. المهم انا شفت حاجات سلبية بالنسبة للنظافة. انتوا فاكرين من كام سنة لما جت كورونا؟ التوعية عن النظافة اول حاجة اتقالت ايه؟ ان احنا نغسل ايدينا كويس جدا جدا جدا. حافظنا على كورونا نبعد عن النظافة. قالوا ايه حاجة كمان؟ الاسطح، اي سطح انت بتلمسه بتحط ايدك عليه، في المواصلات، في المستشفيات، في اي وسيلة اتصال، ان انت ما تحطش ايدك عليها. يا اما عاملين ان انت تعقم ايدك على طول. على طول كان معانا الكحول، على طول نعقم ايدينا. فالنظافة بتعمل ايه؟ عدمها بيجيب امراض، قلتها بتجيب امراض. لما جالنا كورونا وجالنا المرض الوحش دوت، اول حاجة اتكلموا فيها النظافة. ناخد بالنا من نظافتنا، نغسل ايدينا كتير، نطهرها، نطهر بيتنا، نطهر الاسطح بتاعتنا. الموضوع كله كان شامل نظافة في نظافة في كل حاجة. المرض دوت اكيد انتوا فاكرينه، اكيد اتكلمنا عن النظافة. بكلم كل ام اللي عندها اطفال صغيرين من اول الولادة تهتم بنظافتهم بكل حاجة. طبعا نظافتهم الشخصية، بعد ما هي بتغير لهم البامبرز في نظافة، الحمام، ان هي اللبس بتاعهم بالنسبه ليها نظافه، ليها هي تاخد شاور تبقى ريحتها نظيفه، تهتم بنفسها بنظافه لبسها. نتكلم على حاجه تاني خاصه بالنظافه، ايه هي؟ المدارس. انا شفت المدارس كلها تقريبا ما بتتمسحش تقريبا. يعني دخلت مدارس كتير قوي كلها تراب. ده التراب ده نصيبه كارثه. هو احنا ليه ما بنحسش الناس ان هم اللي في المدارس يهتموا بنظافة الفصول والترابيزات والتخت والحاجات دي كلها؟ معظم المدارس مش نظيفة. يعني انا نفسي اناشد الناس المسؤولة عن نظافة المدارس. انا دخلت معهد يعتبر زي جامعة، بمثابة جامعة. مستحيل تخش الحمام بتاعه، مستحيل. ومعهد بنات، في حاجات في الارض مستحيل تصدق ان هي موجودة. والبنات تفهمني، البنات تعرف ان الحاجات اللي مرميه في الارض دي تبع ايه. انا لما دخلت بقيتش مصدقه نفسي من المنظر. منظر وحش جدا. انا لما دخلت الحمام طلعت منه تاني. يعني المعهد ده كنت رايحه فيه في مشوار مصلحه، لقيت ان المعهد كله تراب والفصول كلها تراب والمحاضرات كلها زي الزفت. ازاي دول هيتعلموا ازاي؟ تعليم ازاي؟ التعليم ازاي من غير نظافه ونظام؟ ازاي؟ ازاي انت تقعد هتذاكر وتقرا وتتعلم وتبقى جيل ناجح وتبقى واحد رايح للجامعه في مكان مش نظيف كله تراب، موسخ هدومك، موسخ ايدك، تقعد كده تمسح الكرسي اللي هتقعد عليه؟ ازاي الموضوع ده مش مهم كده؟ ازاي الناس ما بتتكلمش فيه؟ ازاي المسؤولين سايبين الموضوع ده؟ اتكلمت في نقطه الام، اتكلمت في نقطه الاولاد، اتكلمت في نقطه المدارس والفصول.
مشكلة سلبية تاني بالنسبة لايه، بشوف الستات في التلفزيون اللي هم مسؤولين عن بتاع ده مواضيع اللي هي الطبخ، قنوات الطبخ. قنوات الطبخ ديت المفروض بتبقى واجهة للعالم كله. انت بتطلع شيف اللي هو ست، بيتقال عليها شيف برضو، ان هي بتقوم بتأدي الوصفة، بتعمل وصفة صحية، وصفة فيها فيتامين، فيها بروتين، بتدي طاقة للجسم. المهم انت بتدي حاجة جميلة جدا، بتعلم الستات الطبخ، بتعلمهم ايه الحاجة اللي هي بتفيدهم في صحتهم. هل ان انا لما اقعد قدامك اسمع نصيحة ليا تفيدني في صحتي وتفيدني ان انا ابقى ست بيت شاطرة في الطبخ، وانت جاية المفروض تبقي نظيفة على سنجة 10، انت نظيفة او شكلك حلو، هل ان انا بطبخ افضل احط ايدي في شعري كل شوية، كل شوية ارجع شعري ورا؟ مستحيل ما تجيش شعرايه في ايديها. كل الستات عارفة الكلمة اللي انا بقولها دي، لما واحدة ترجع شعرها وتحط ايديها في شعرها لازم شعر يجي في ايديها. ازاي بقى بيبقى الشيف بتاع الطبخ الست بتطبخ وفي الاكل وماسكه الطماطمايه، ماسكه الخضار بايديها، ماسكه البصل بايديها والعصير، كل حاجه ادوات الطبخ، وحتى ايديها في شعرها وبتطبخ لنا؟ ازاي انا اتقبل منها حاجه زي كده؟ الموضوع ده فاشل، موضوع مش كويس خالص ومش نظيف. الموضوع ده بيستفزني جدا. يعني المفروض يوقفوا حاجه زي كده، يبقى في حد توعيه بالنسبه للشيفات الستات في قنوات الطبخ. قنوات الطبخ دي المفروض الفقره دي تتشال. ممنوع ست تحط ايديها في شعرها طول ما هي بتقدم الوصفه. انا شفت بصراحه ستات محترمين جدا عجبوني لابسين قلافزات في ايديهم وهم بيطبخوا، بحترمهم قوي. اللي بيبقوا حاطين اللي هو اللي هو التاج اللي فوق الراس بتاع اللي هو الطبخ، الشيف او الست الشيف. انا بحترم كده، بحترم اللي يقدر الناس، بحترم اللي يبقى نظيف، بيبقى منظم، بحترم اللي عنده ضمير، ضمير في كل حاجه، ضمير ان انت بتأدي الخدمه صح وبتخاطب العقول صح، ما بتضحكش علينا. تبقيش بتطبخي وعماله تحطي ايدك في شعرك. مش حد يطبخ يحط ايده في يورش كده ويورش كده ازاي انت هتبصي على الاكله كده ومش هتقرفي ان انت تبصي على بني ادم عمال يلعب في كل في شعره في هدومه ومش عارفه ايه؟ طب ما انت ايدك هتتلوث كده، هتقدم الطبخه ازاي؟ وانا ازاي هثق فيك واسمع كلامك واتعلم منك؟ ديت نبذه بالنسبه لحاجه سلبيه بالنسبه للنظافه. موضوع النظافه ده مهم جدا، انا بحبه قوي لان بحب النظافه، بحب الاولاد يبقوا نضاف، بحب البيت يبقى نضيف. الست بكلم كل كل ست نضيفه في بيتها لازم تحافظ على نظافه بيتها واولادها. البيت اللي مش نضيف بيبقى كله امراض. زمان قالوا المعلومه ديت في كل كتاب اطفال في ابتدائي: المنزل اللي مش نضيف لا يدخله، المنزل النضيف، المنزل اللي نضيف لا يدخله الطبيب. انا افتكرش الموضوع ده قديم قوي من ايام ابتدائي، بقاله سنين، والناس اللي من سني تعرف المعلومه دي في الكتب زمان. المنزل النظيف، المنزل النظيف لا يدخله الطبيب. ان انت لو انت نظيف مش هتعيا. ما هي السخونيه دي ساعات ممكن تيجي من قله نظافه. سخونيه الاطفال عايزين نظافه. اي دكتور اي ام بتكشف عنده لابنها بيقول لها اهتمي بنظافه البيبي. ماشي؟ البيت ذات نفسه، لكل ام برجوكي ارجوكي رتبي بيتك. انا بشوف بيوت مهرجله، قله نظافه. اولا اطباقنا نغسلها كويس، خضارنا نغسله كويس، اكلنا نتعامل بيه، الطيور تتغسل كويس، اللي هي الكبده، كبده الفراخ والفراخ اي حاجه، والاسماك تتغسل كويس جدا وتتنقع في محلول عشان الميكروبات. يا جماعه الموضوع مهم جدا جدا جدا. النظافه دي تخص حياتنا وصحتنا وشخصيتنا. البني ادم النظيف المرتب ناجح، مرتب في حياته. الام تعمل ادراج لاولادها، قلت الموضوع ده في الفيديو قبل كده، تعمل ادراج لاولادها، حاجتهم تبقى منظمه، تعلمهم هم صغيرين يبقوا نضاف مترتبين، هيطلعوا طول عمرهم هيبقوا كده وهيعلموا اولادهم كده. انما البيت المهرجل اللي مش نظيف العيال بيلعبوا فيه ووسخوه اكتر ما هو متوسخ.
الاولاد لما يشوفوا البيت مترتب ونظيف بيحافظوا عليه وبيخافوا يوسخوه، انما لقوا المكان مش نظيف بيوسخوه اكتر. والامهات عارفه الكلام ده كويس قوي اللي انا بقوله. الموضوع مهم جدا يا جماعه، مش عايزه اطول عليكم، قلت اقول لكم نبذه عن موضوع بيصير دماغي ورأيي ان انا افكر في حاجه زي كده، ان انا افضل اقول يعني ما بشوف حاجات مش نظيفه اقول غلط. يعني المستشفى لازم تبقى نظيفه، المدرسه لازم تبقى نظيفه، الشارع يبقى نظيف، البيوت تبقى نظيفه. الحاجات دي كلها احنا بنشوف بره البلاد الاجنبيه، يعني معظمهم منظمين حياتهم مرتبين حياتهم. ليه احنا كده في مصر؟ ليه احنا عندنا عشوائيات بايخه قوي؟ ليه الاسطح مش نظيفه؟ ليه السلالم مش نظيفه؟ احنا ليه بنشم روائح مش كويسه في الشوارع؟ ليه احنا ما ناخد بالنا؟ ليه بنرمي الزباله في الشوارع؟ ليه الحاجات دي؟ انا بحب برامج التوعيه قوي قوي اللي بتيجي في التلفزيون، يعني بيتكلموا مثلا ان انت ايه لما تكون معاكي حاجه ترميها في الباسكت، ترميهاش في الارض. نهتم لو قاعدين في مكان نظيف نحافظ عليه، لو كنا حاجه ما نرميهاش جنبينا وحوالينا، في باسكت نحط فيه. يعني تيجي النظافه مننا احنا ذات نفسنا، نحافظ لو مكان نظيف نحافظ عليه، مكان مش نظيف ننضفه احنا. فيبقى عندنا ضمير في كل حاجه. الموضوع حلو، موضوع مهم، كنت عايزه اتكلم فيه من ام لاولادها، وكلام من القلب للقلب. عايزه اقول لكم اشتركوا في قناتي، ويا رب تكون عند حسن ظنكم. فعلوا زر الجرس واكتبوا لي تعليقات، وقولوا لي في التعليقات نفسكم تتكلموا في ايه. ويا رب ابقى قناتي تعجبكم وتحبوها. فان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.